اذا السلام عليكم الاخوان ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للارمله حنا توصلنا بالامانة ديالها، ها هي كما كتشوفوا، وغاديين عند الناس هنايا في برشيد باش نقضيو معاهم الغرض ان شاء الله الرحمن الرحيم. داروا معنا واحد الثمن مزيان، حنا غنشريو لها الضحية الله ييسر. ها الحول الاخوان هو هذا، اللهم يسر. تبانوا الدراري يسرتوا معنا ياك؟ هادو هما الدراري اللي يسروا معنا في برشيد. ها هما الاخوان هنا، الله يجازيهم بخير مساكن يسروا معنا في هذه الضحية هذه، اجرهم لله، الله يجازيهم بخير، الله يجازيكم بخير. بسم الله. ها أربعة، هو جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، ها 10. صافي، الله يرحم لكم والدين. السلام عليكم الاخوان ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد استجابتنا للنداء، هذه السيدة الارملة ساكنة مسكينه في لساسفه، الحمد لله جوج الناس اللي صيفطوا لها، واحد من الديار الاجنبية من الجالية المغربية وواحد من اكادير. واحد بعث ليها 1700 درهم والثاني صيفط ليها 500 درهم. جايين في الطريق وقفنا في برشيد كما غتشوفوا في الفيديو، فتقدينا لها الضحية. السمية ديالك بعدا السي عايشه؟ ايوا المهم عايشه، الضحية ديالك ها هي كاينه، ها هي موجوده. تعال تعال زيد. حلينا اخويا عادل. الله يسهل عليهم ويسهل عليكم، الله يرحم. ها ماشي، يلا فين غديرها؟ كاين طاكسي، راه كاين طاكسي. انا خليت شي قلبه، الله يرضي عليك. حلي حلي، الله يرضي عليك. مرحبا بك. محمد. تعالي عندي سي عتيقه، تقول للناس اللي صيفطوا لك هذه الامانة. الوالدين الله يجازيهم بخير، الله أيه. يخليهم في الصحة ديالهم كما فرحات وليداتهم، الله يجعل فيه خير. الله يحفظك السي عتيقه. هاك هذه راه شاطت لك ب 44000 ريال، ها هي 200 درهم ديالك باش تقضي بهم، باش تقضي بها غرضك. هاك. الله يسهل عليهم، الله يبارك في عواشرهم، ضرب عواشرهم، الله يسهل عليهم، خلي لهم صحتهم. ايوا الله يخليك. كما فرحات وليداتهم، الله يجعل فيه خير. ايوا هادشي اللي كاين. انت الله يجازيك بخير، الله يوفقك لك الصحة والسلامة. الله يرحم لك الوالدين. سيري، الله يسر لك، الله يسر لك. سمحوا لي. لا هاني هاني، ماشي مشكل ماشي مشكل. الله يسهل عليك.